السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا كلكم بصحه جيده وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذه. واليوم جيتكم بواحد الوصفه سهله دغيا كتوجد بمكونات بسيطه. هو ديسير كيجي بارد ومنعش في الوقيته ديال الصيف. هكا كيجي واحد الديسير اللي كيجي لذيذ بزاف وسهل وكيكون ناجح 100%. قبل من هادشي كنطلب منكم اكيد انكم تشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا جرس الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتخليو لي كومونتير شنو عجبكم شنو ما عجبكمش باش ان شاء الله نكبروا القناه. وهذا الفيديو هذا كان بالتشارك مع قناة عالم أنسة، واحد القناة اللي متنوعة فيها العديد من الفيديو، فيها العديد من الوصفات ديال الطبخ والفلوغات والخريجات ولي روتين. غادي تقدم لكم عصير ديال الحامض اللي كيجي بحال هكا، كيجي منعش كيجي منعش بزاف، وعطاتني الوصفه من قبل وجربتها كانت وصفه ناجحه. كنصحكم انكم تزوروا القناه ديالها. غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت اسفل في الخانه ديال التعليقات. بالنسبه للمكونات ديال اليوم هو نص لتر ديال الحليب حامضه، والمقدار ديال السكر كيبقى على حسب كل واحد والذوق ديالو. انا هنايا دايره هاد الطوبات ديال السكر، دايره طوبه ونص، يعني هكايا وحده ونص. وكيبقى السكر على حسب يعني كل انسان واش كيعجبو المالح بزاف واش ما كيعجبوش. دونك اول حاجه غادي نديرها هي نعصر هذاك الحامض. فوالا من بعد ما عصرت الحامض غادي ندير هنايا في مولينيكس، اولا تقدروا تستعملوا الترانكسور. هنا غادي نستعمل المولينيكس العاديه. غادي ندير اول حاجه نص لتر ديال الحليب، غادي نزيد عليها عصير ديال الحامضه وحده، وغنزيد السكر، وغادي نطحن جيدا. غادي نطحن هاد المكونات حتى يذوب السكر مزيان ويتخلطوا جميع المكونات، يعني يتخلط مزيان ما يبقاش، لانه ملي كنزيدوا الحامض كيبدا يعني يتكتل واحد شويه، كيبدا يتقسم ولا يخسر داك الحليب ولا كيولي بحال خاسر، يعني تيتقسم هذاك الحليب. نخلطوا مزيان حتى ما يبقاش يبان هذاك يعني داك الكتل اللي تكونوا، ويذوب السكر، ومن بعد غادي نتلاقاو عاوتاني. فوالا انا طحنته هنايا جيدا حتى ما بقاش دوك يعني التكتلات كما كتشوفوا، كيولي كثيف، كيولي بحال تقريبا بحال اللبن هكا. دونك دابا غادي نديرو، انا اختاريت نديرو في هاد الكؤوس اللي هي كبيره، تقدروا يعني ديروه في كؤوس كيما هكا، يعني كيبقى لكم نتوما الاختيار. انا غادي ندير هنايا في هاد الكؤوس هذه.
فوالا من بعد ما ملأت الكؤوس كما هكا، يعني تختاروا نتوما الكؤوس اللي بغيتو. انا اختاريت هاد الكؤوس اللي هي كبيره وهادو، يعني راه كيخرج كميه ديال، يعني الا اختارينا الكاس ديال العنبه غادي يخرج حتى 4 ديال الكيسان ديال العنبه اولا 5 ديال الكيسان ديال العنبه بحال هكا. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نغطيهم غادي نغطيهم بهذا بالسلوفان. فوالا البنات، من بعد ما غطيتهم كاملين هكايا بالسلوفان، اول حاجه غادي نديرها هي غادي ندخلها للثلاجه على الاقل 4 ديال السوايع يبقاو في الثلاجه. من بعد غادي يتعزل لي العصير ديال الحامض الاسفل، كيكون واحد العصير لذيذ، وواحد الطبقه الفوق كتعزل ديال الرايب، كيجي لذيذ بزاف. النكهه ديال الحامض كيجي رائع جدا، جربوه وما غاديش تندموا. دونك دابا غادي نخليكم غادي ندير هادو في الثلاجه وان شاء الله نتلاقاو في النتيجه. فوالا البنات، هذا هو الديسير اللي قلت لكم، كيجي هكايا فيه الرايب من الفوق والعصير ديال الحامض من التحت، كيجي لذيذ بزاف. ممكن ترافقوه بالمكسرات اولا بالسيرو ديال الرايب اللي كنديروه، يعني بالنكهه ديال الرومان، اولا ترافقوه باي حاجه بغيتو، كيجي لذيذ بزاف. وكتجي الكثافه ديالو بحال هكايا، يعني كيجي رايب رائع.